السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، بصحة جيدة يا رب. رحنا ليلة المولد النبوي الشريف، ليلة مولد سيد الخلق وأشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. بهذه المناسبة أنا نقول لكم عواشر مبروكة وصحة مولودكم، وكل عام وانتم بألف ألف خير يا رب، ومولد نبوي شريف مبارك إن شاء الله. بون انا هذا وين دخلت حبيت نشارككم بعض مشترياتي. بون je me suis absentée شويه و j'étais pas chez moi الحق، c'est pour ça on a dû faire بزاف لي زاشا اليوم. دونك شويه بمناسبه المولد النبوي الشريف وشويه pour tous les jours sur le quotidien. بون قبل ما نورغانيزي كلش حبيت نشارككم مشترياتي. نبداو بسم الله. بون هنايا هادوما سي دي تي شاي مغربي بالنعناع، هذه لا مارك سلطان. بون هي مليحه، انا جلي ديجا ايسيي اي جادور. هذه سي اون تيزان، هذه اون تيزان تاع لو تي او سيترون يحبها مو ماري. بون تانيت هذه بور لاباراي. بون on a acheté deux. هامليك بون زوج هامليك. بون هادو تو سكي هي ياغورت اي برودوي ليتي. فوالا شرينا ان بو دو تو. اكتيفيا شرينا دو تو، ان بو دو تو. فوالا بون هادو كامل فريجيدير. بيان سور il faut nettoyer tout. بون هذا بور لو بتي داج ولا لو لي، هذا بور لو فوندردي تانيت البن. بون شرينا تانيت camembert président, ça c'est pour mon mari. Toujours pour le petit déj شريت نسكويك هادية، je sais pas combien هذه الصغيرة ماشي الكبيرة. وشريت تانيت فرomاج كيري، تانيت شريت الكبيرة وقيلا 444 دينار، دونك 44000. شريت هدية نسكافيه كو جادور انا في الصباح. بون شرينا لو سكر هدايا، شرينا دو بواط. فوالا بور لي بات شريت قلتلي شريت لو كسكس سيم، وشريت تانيت لا فارين سيم باش ندير تاع قنطة اوكي تاعنا تاع الغرب سي سا. دونك شريت هنايا لو بابي كويسون، شريته 5 متر هما. وشريت هديه باسكو قلت لكم انا هذا هو اللي يحكم لي لي سويتو بيغلا الكبير، باسكو نقعد 2 موا ولا ما نشريش. دونك لو ميو سي داشتي واحد هكا كبير فيه جو سي با فيه 350 متر 350 متر الوغ مكتوبه 350 متر. بون هنايا شريت الرشته. فوالا الرشته اللاشة تاع اليوم، حنا نديرو الرشته هادي تاع ولاد عيش. فوالا وشريت تو سكي لاجال تاع قنطة. دونك جا اشتي اللوز، حلوة الترك. فوالا حلوة الترك. شريت نوا كاجو تانيت، شريت الجوز تانيت. فوالا دونك وشريت هذا اللوز السهرة مالح. بون هادو هما. شريت تانيت نوا الكوكو نحتاجو دي فوا في لي غاتو. شريت الججلان ديجا غريي، دونك ججلان محمص اوكي. شريت هدية لي دراجي هادوما، خلا هادي 150 دينار. شريت هادوما بور ديكو، شريت 2 دونك هاهم هيك 2. شريت تانيت هادوما عود القماري هاهم ليك زوج.
شريت هذا سي عنبر، دقيقة برك نفتحها لكم، وهذا سي المسك. هذا فوالا كيفاش يجي. دقيقة سي ان بو ديفيسيل باسكو انا راني نصورها بالبورطابل، دونك راني وحدي، دونك هكا مازال مفتحتوش. مي جو بونس باش نديرو تاني في الخزانة تاع الغاردوروب ولا je sais pas, mais ça sent très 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 bon, la vérité ça sent très bon. نوريكم العنبر دقيقة. هذا هو العنبر et ça sent hyper bon, très bon même. donc هذا باش نديرها مشيه في المبخرة تاعي. دونك هذه هي بعد التحضيرات برك كل واحد على حسابه. بون شريت هدايا شوينغوم باسكو انا سوفون نديرو في لو ساك تاعي. وشريت تاني هاد لو بلا باسكو جافي ان مي il était très grand، حنا اوني كو دو، دونك حبيت نشري واحد صغير باش هكا ميم بور لي غراتان تاوعي ولا حاجه صغيره. بون جوتيليز هذاك دون لو نيسيسير. شريت تاني دونتيفريس بغوصادون هادوما، هذا لو دونتيفريس. شريت هادوما للصالون للطوموبيل. بور لي ديتيرجون بون دقيقه برك باسكو لي ديتيرجون باقي لي توت ان ساشي من الهيكات، دونك نجيبها ونوريكم. بون شريت هدايا ما نستغناش عليها هنايا في لا سال دو بان، في لي تواليت بليتو لي سانيتير. بون هذا اغل بلو جادور. انفان لقيت هدايا ميتي سيرفاس كلين، امير كلين ميتي سيرفاس. وشريت هدايا اول مره رايح نجربو. بون يديسكو مليح بوغ لو لانج اي تو، دونك اون فا ايسايي. سي ا باز دو لافون نورمالمون جو بونس، فوالا لافون ما على باليش، اول مره رايحه نجربو. دقيقه برك نجيب لو ساشي تاع سكو جي اشتي كوم ديتيرجون باسكو دارهم لي في ساشيه وحدهم ونرجع. يا لو ساشي تاع سكو جي اشتي كوم ديتيرجون. بون هنا شريت هادوما نحتاجهم انا دي فوا. هادية شريت سيربيليير. بون ندير هادية هادو ميكروفيبر تاع الماب ولا ممزاج، تري دوس فريمون تري دوس ومليحة، لا مارك ميدينات. شريت هذا السيربيليير تانيت، هادي ملقيتش ميدينات، كاين غير قولولي ليها لا مارك اريان سيربيليير ميكروفيبر. دونك جو بونس كيل بيان، مازال ما سيتوش مي نورمالمون حتى هو يلي بيان باسكو ريغاردي لا كوش تاعو لي بيان. دونك تانيت واش شريت لي فانيش، حاجه اللي ما نستغناش عليها لي فانيش. بون بور لو لانج بلون شريت فانيش بلون كوم دابيتود. بون توجور رانا نشريهم. وشريت فانيش جولد بور لانج كولور. تاني شريت نعاودو هكدايا لو ساشي وخلاص باسكو لا طابل هلي انكومبري، دونك ما كاش وين نزيد نوريلكم، دونك ديراكتومون في لو ساشي وخلاص. دونك هذه هي نوريكم هنايا. دونك كاين هذا لو شا، شريت هدايا لو شا. شريت بغاف هذا باسكو على بالكم مع الكورونا اي تو، دونك il vaut mieux acheter الحاجه كبيره. دونك شريت هدايا بغاف جافيل 2 لتر جو بونس. هذا هو لا جافيل هنايا فوالا جافيل. وشريت لو شا بور لو لانج نوار، هدايا لو شا بور لو لانج كولور. هذا وشريت هادوما كي سون
سوبر بيان. هادوما شفتهم انتي بكتيريان ليكيد فيسيل، وهدايا تاني انتي بكتيريان صابون سائل، صابون ليكيد وليكيد فيسيل باش هكا نيتيليزيهم. شريت مام تاني الخل جو سي با واسكيلي دقيقه. بون هاوليك شريت الفيناغر بلون تاني هذيك، هدايا لو فيناغر بلون. دونك هادو هما سيتي مي زاشا دوجوردوي. اوكي راكم تشوفوا توخط باش نمسح ونلم، دونك المفو. دونك هذا هو. انا خليكم نروح باش نوجد صوالح ايتو. دونك تهلاو في روحتكم ولا بروشين فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.